فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أريد أن أبدأ بسؤال أبو عبد الله، لأنه يعني وردني في عدة مواقع، وهو الفترة هذه شيخ فترة يعني كثرة الإصابة بالإنفلونزا والأمراض التنفسية بشكل عام. كثير يسأل عن الصلاة سواء كان مصابا، هل يجوز له أن يذهب يصلي وهو مصاب؟ قد ينقل هذا المرض لغيره، أو الأشخاص السليمين يذهبون أحيانا يعني أو يسألون عن الذهاب إلى المسجد في وقت إصابة بالإنفلونزا وغيرها. هل هذه الإصابات تعتبر من يعني المرخصات عن حضور الجمعة والجماعة؟ أيضا وضع الكمامات أثناء الصلاة لمن أراد الصلاة بها. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فإن صلاة الجمعة من الواجبات على الرجال لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وهكذا صلاة الجماعة من الواجبات لقوله تعالى: واركعوا مع الراكعين. الصلاة في المسجد من الواجبات على الصحيح بقول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل الأعمى الذي أراد ترخيصا: هل تسمع النداء؟ قال: نعم. قال: فأجب. أخرجه الإمام مسلم، ولأدلة أخرى في ذلك. هناك أعذار تبيح للإنسان ترك الجماعة، فمن تلك الأعذار المرض الذي يتضرر صاحبه بذهابه إلى المسجد، فإنه يرخص له كمن يزداد مرضه بسبب ذلك، أو يتأخر شفاؤه، أو يجد آلاما بسبب ذهابه للمسجد. والثاني من كان يلحق أذى بالآخرين كمن ينقل لهم العدوى، لأن الله منع من إيذاء الآخرين. قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. ولكن إذا أمكن الإنسان أن يؤدي الصلاة بدون أن يتضرر وبدون أن يؤذي الآخرين باتخاذه للإجراءات الاحترازية، فحينئذ لزمته صلاة الجماعة. ومن ذلك أن يتخذ الإجراءات التي ذكرها السائل، سواء من الكمام أو من الاتيان بسجادة مختصة، أو بكونه يعتزل مكان الصلاة بحيث يكون في مكان لا يصلي فيه إلا من يماثله، فحينئذ لا يلحقه حكم الترخيص في هذا الباب.